الفيلم بيبدأ بأولجا ودي ست كبيرة في السن وبتعاني من مرض السرطان، والأطباء قالوا لها إنها مش هتعيش كتير. وبنشوفها بتستلم صندوق من بائع مختص في بيع التحف الفنية، وبنعرف إن أولجا دفعت مبلغ مالي كبير عشان الصندوق ده، وبيقول لها البايع إن كان من الصعب عليه إنه يجيب الصندوق لأنه سمع إنه اتسبب في جرائم قتل كتير جدا في السنوات الماضية. وده إدجار ابن أولجا وبيدي البايع الفلوس اللي اتفقوا عليها. وبنشوف أولجا بتحرك مكعبات موجودة في الصندوق وبتحاول تكتب كلمة حياة، وبتشغل الصندوق وبيخرج من الصندوق دمية مهرج، وبعدها بتخرج إيد كائن شيطاني. وبنرجع تاني للبائع وبيكون نسي مفاتيحه في غرفة أولجا وبيروح علشان يجيبه. وقبل ما يوصل للغرفة بيهجم عليه المهرج وبيجيب قصته لأولجا وبيدخل داخل الصندوق وبيقفل عليه، وبيكون في عداد بيلف على رقم 1. وبنروح للقطة اللي بعد كده وبنشوف بنت اسمها إيمي وبتكون جاية للقصر علشان تشتغل، وبيقابلها إدجار وبيناقشها عن شروط العمل ويقولها إنه عايش مع والدته وتكون مريضة بالسرطان، وإنها هتعمل كعاملة نظافة وإنها هيبقى لها غرفة خاصة بيها، وبيقولها على قوانين البيت. وبتوافق إيمي وبتمضي العقد. ولما إدجار بيدخل لوالدته الأكل بيلاقي دم على الأرض وبيتفزع، لكن والدته بترد عليه بكل جرود وبتقوله إن ده دم البائع، وتقوله إن الشيطان اللي في الصندوق هو اللي عمل كده، لأنها اتفقت معاه إنها هتجيب له 6 أضاحي بمقابل إنه يعالجها من المرض اللي عندها، وإنها محتاجة 5 أضاحي تانيين. وإدجار بيوافق إنه يساعدها وهو متردد، وبيروح يشرب خمر عشان ينسى اللي شافه عند والدته، لكنه بيسمع صوت حد بيناديله. ولما بيتابع الصوت بيلاقيه جاي من الصندوق وبيجي يفتحه بيلاقي جثة البائع طالعة له وبيتفزع وبيبان إن ده حلم. وبنروح لإيمي اللي بتبدأ تجهز غرفتها علشان تبدأ تشتغل، وبتكون عاوزة تكلم حبيبها لكن ما بتلاقيش سيجنال، وهي بتحاول تدور على مكان فيه إشارة وتقع مظهرية غالية. وتروح لجانيت اللي بتكون شغالة زي إيمي بترتب المنزل، وفرانك اللي بيكون شغال طباخ، وتروح علشان يساعدوها. وجانيت بتقول لها انها تقول لهم انها اللي كسرتها وانهم مش هيطردوها لانها شغالة عندهم من سنين. وبتفرح ايمي وبنشوف ادجار وهو بيحط الصندوق في المخزن، وبعدها بنشوف فرانك وجانيت وهم في المخزن وبيعترف لها بحبه، لكنها ما بتعرفش ترد عليه وبتسيبه وبتمشي. وبعدها بيسمع صوت وبيروح يشوفه بيلاقي الصندوق، وفي نفس الوقت بيجي ادجار وبيقفل الباب عليه. وفرانك بيفكر ان جانيت هي اللي قفلت عليه الباب كنوع من الهزار، لكن جاك بيجي من وراه وبيقتله. وادجار بيشوف كل ده وبيتقيأ وبيسحبوا جاك للصندوق وبيعد العداد على رقم 2. وادجار بيروح لوالدته علشان يقول لها انه مش هيقدر يكمل، لكنه بيتفاجئ ان بيلاقيها بتقدر تقف على رجليها، وبيقرر ساعتها انه هيكمل وهيساعدها. وبيروح لبيت حبيبته وبيلاقيها نازلة وهي متوترة، وبيشك إدجار فيها وبتقول له يتغير معاها بسبب حبه لوالدته الزايد، لكنه بيرد عليها وبيقول لها إنها هي اللي وقفت جنبه لما كان هيتسجن، وإنها طول السنين دي كانت بتسنده، فعلشان كده مستعد يعمل أي حاجة علشانها. وبتروح علشان تحضر له الشاي، وإدجار بيلاحظ موبايلها على الترابيزة وبيشوفه وبيلاقيها فعلا إنها بتخونه، وبيروح وبيكتب رسالة، والرسالة دي بيكون كاتب فيها إن فرانك ساب الشغل وده علشان يخفي خبر موته. وبينام، وتاني يوم بتدخل إيمي للمطبخ وبتلاحظ إن فرانك مجاش للمطبخ، فبتروح علشان تشوفه، ولكن بتلاقي إدجار بيقول لها إنه ساب الشغل وإن هو اللي هيحضر الأكل بعد كده. وبيمشي وبترجع إيمي لشغلها وبتبدأ تنظف البيت، لكنها بتسمع صوت وإن الصوت جاي من الدمية المهرج اللي في الصندوق. وكل ما بتبصله بتلاقي الدمية حركت راسها ناحيتها وتروح علشان تشوف اللي بيحصل، لكن راس المهرج بتتحرك فجأة وبيطلع إن ده مقلب من جانيت. وبتسألها عن الصندوق، فبتقول لها إن أولجا والدة إدجار هي اللي اشترته، وإنها ما تعرفش ليه اشترته مع إنها قربت تتوفى، وبتتأسف لها وبتمشي. لكن إيمي ما بتسألها عن فرانك تقف وبيبان عليها تعبيرات الحزن، وتقول لها إنها جالها رسالة من إدجار بإن فرانك ساب البيت، وده خلاها تحس بانكسار لأنهم كانوا متفقين إنهم هيسيبوا البيت مع بعض، لكنه اتخلى عنها. وبيروح لأولجا وإدجار وبيقول لها إنه بيحس بالذنب من ساعة لما شاف فرانك وهو بيموت، لكنها بتقوله لازم يتغلب على خوفه وإنه يكمل علشان يقدر يساعدها. وبيقعد وبيسألها أنت إزاي عرفتي كل المعلومات دي عن الصندوق، فبتقوله إنها قرأت من يوميات صنع الصندوق ويكون مختص في دراسة الشياطين، وإنه صنع الصندوق علشان يحبس فيه واحد من أقوى الشياطين اللي واجههم، وخلاه يحقق طلب لأي شخص بمقابل إنه يجيب له 6 أضاحي. وهي طلبت إنها تعيش وبتصدمه وبتقوله إن الكائن الشيطاني اللي بداخل الصندوق ده
كان بشري وإنه كان مهرج، لكنه بيفضل يسمع أصوات في دماغه وعرف إن ده صوت شيطان، لكنه عرف متأخر لأن الشيطان بدأ يسيطر على جسمه. وده بنشوفه لما بيشيل الشاشة اللي على دماغه، بتقول إن صاحب الصندوق ضحك عليه وحبس جاك في الصندوق علشان يحقق له طلبه بإنه يرزقه بطفل، وبيجيب له 6 أضاحي وفعلا بيجيب له طفل. وبتيجي ستيسي حبيبة إدجار وبيشوفها إدجار، وأولجا بتقوله إنه يستمر، وبيروح يفتح لستيسي الباب وبتدخل للبيت، وبيجي فجأة إدجار من وراها وبيخطفها وبيربطها على كرسي في المخزن ويحط قدامها الصندوق، وبيروح لها وبيقول لها انه عرف انها بتخونه وانها كانت بتحبه بس علشان الاملاك اللي هياخدها بعد توفي والدته، وبيقول لها ان ده مش هيحصل لانه هيسيبها تموت علشان والدته تعيش، وبيسيبها وبيمشي. وبتطلع لها دمية المهرج من الصندوق، وبيطلع لها جاك من الصندوق، وفي نفس الوقت بتكون ايمي وجانيت قاعدين وبتسألها ايمي عن ادجار، بتكون عاوزة تحكي لها لكنها بتروح تقفل الباب عليهم علشان محدش يسمعهم. لكن ادجار بيروح وبيتصنت عليهم، وجانيت بدأت تحكي لها عن ادجار وبتقول لها انه جالها في مرة وما كانش في وعيه، وبدأ يحكي لها انه هو طفل شاف والده وهو بيضرب والدته وما قدرش يتحمل يشوف والدته بتتضرب فقتله، ووالدته قدرت تخرجه من تهمته وبدأت تتريق عليه، وده عصب ادجار منها. وبيرجع تاني لستيسي وبيلاقي ان جاك انتزع عيناها وما قتلهاش، فبتصرخ وبيجي جاك وبيسحبها للصندوق وبيعد العداد على رقم 3. وبنرجع لإيمي وتكون شغالة، ولأنها بتسمع أغاني فبتحسش بإدجار وهو جاي من وراها وبيحط لها حباية في كوباية المية، وبتدخل تتقيأ في الحمام لأنها شربت من المية. وهي طالعة من غرفتها بتمسك الموبايل وبتشوف الرسائل ما بينها وحبيبها، فبتبص جنبها بتلاقي جاك فتهرب بكل سرعتها منه، وبتسمعها جانيت وبتلحقها. وتاني يوم بيجيلها إدجار وبيجيب لها أكل لغرفتها وبتقوله إنها تسيب البيت، فبيقول لها إدجار إنها ممكن تاخد يومين أجازة لكنها بترفض. فبيسألها عن اللي حصل معاها في ليلة الأمس، فبتقول إنها شافت كائن غريب وهي طالعة لغرفتها، فبيقول لها إنها كانت بتتخيل وإنها يجيب لها طبيب علشان يعالجها. وبيجي الطبيب ويقول لها إنها كانت بتهلوس وكان هيديلها إزازة لكنه بيتراجع، وبيقول لها إنها ترتاح وهتبقى كويسة، وبيديلها كارت فيه رقمه علشان لو حبت تطلبه مرة تانية. وبيخرج وإدجار بيتعصب عليه عشان ما ادالهاش الإزازة، لكن الطبيب قال له إنه مش هيساعده في قتل حد، وبيهدده إدجار وبيقول له إنه هيقتله. فبيسيب الطبيب وبيمشي لأنه فاكره مريض نفسي، وهو خارج بعربيته بيلاقي الباب مقفول، فبيروح علشان يخلي إدجار يفتح له الباب، لكنه بيسمع صوت الصندوق. ولما بيوصل للصندوق بيدفعه إدجار من وراه وبيقفل عليه باب المخزن، وبيحاول إنه يفتح الباب وبيطلع له جاك من وراه وبيقتله وبيسحبه للصندوق، وبيعدي العداد على 4. وبيرجع إدجار لغرفة والدته وبيلاقيها واقفة على رجلها، وده بيحفزه أكتر على إكمال العدد، ويقول لها إنه هيقفل الأبواب عليهم علشان ما يعرفوش يخرجوا. وبنروح لجانيت وبتقول لإيمي إنها شافت إدجار وهو بيتفق مع الطبيب على إنه يدي لإيمي إزازة غريبة وبيديله فلوس على ده، لكن إيمي بتقول لها إنه مدالهاش حاجة، بس هي حاسة إن في حاجة غريبة في المكان ولازم يسيبوا المكان. لكن جانيت بتقول لها إن إدجار أخد منهم المفاتيح وده معناه إنهم مش هيعرفوا يخرجوا من هنا، فبتتعصب إيمي وبتقول لها إنهم لازم يدوروا عليهم، وبيعملوا كده فعلا. لما جانب كان بتدور على المفاتيح بتسمع صوت حد جاي فبتستخبى وبتلاقي الشخص ده إدجار، فبتحاول تخليه ما يشوفهاش وبتقدر تهرب منه، وبتروح للمخزن عشان تكمل تدوير، وبتسمع صوت الصندوق وبتمشي ورا الصوت لحد لما بتلاقي الصندوق مفتوح والكائن وراها، وبتصرخ. وبنرجع لإيمي اللي بتجهز في حاجتها علشان تمشي، وهي بتجهز في الحاجة بتشوف الكارت اللي الطبيب اداهولها وبيكون كاتب لها رسالة ويقول لها فيها إن إدجار عاوز يقتلها وإنها لازم تهرب. وبنرجع لجانيت اللي قدرت تهرب من جاك وبتطلع على السلالم وبتقابل إدجار على الباب وبتطلب منه المساعدة، لكنه بيتريق عليها زي ما عملت فيه وبيقفل الباب عليها، وجاك بيسحبها للصندوق وبيعد العداد على 5. وبنرجع تاني لإيمي وبتاخد سكينة وبتنزل للقابة علشان تدور على جانيت، ولما بتوصل لتحت بتشوف ايد جانيت مرمية على الأرض وبتخاف وبتجري، وبيبدأ إدجار يدور على إيمي وهي بتستخبى منه وما بيشوفهاش، وبيدخل لغرفتها وبتقفل إيمي الباب عليه، وبتحبس إدجار في غرفتها. وبتروح إيمي لغرفة أولجا وبتحاول تدور على المفتاح وبتقدر تلاقيه فعلا، لكن بتلاقي أولجا واقفة وراها وبتحاول تهرب، لكن أولجا بتقدر تطعنها لكنها بترفض تقتلها علشان جاك يحسبها أضحية، وبتضربها إيمي بالسكينة وبتفضل تطعنها لحد لما بتموت، وبتاخد المفتاح وبتهرب، لكن بيقابلها جاك على السلالم وبتحاول تهرب منه وبتحاول تفتح الباب. وإدجار بيقدر يخرج من الغرفة وبيشوف والدته وهي ميتة وبيحزن عليها جدا. وبنرجع لإيمي اللي لسه بتحاول تفتح الباب
وجاك بيفضل يقرب منها لحد لما فعلا قدرت تفتح الباب وبتحاول تهرب من جاك، لكنها بسبب الطعنة كانت بتفضل تقع، والباب بيرجع يقفل تاني وجاك بيقدر يوقفها وبيحاول يقتلها لكنها بتطعنه وبتهرب منه وبتخرج قبل ما الباب ما يقفل. وبنرجع لإدجار وبيقول لوالدته إن لسه عنده كلمته وإنه مستعد يبقى الأضحية رقم 6 علشان يخليها تعيش حتى لو مش هيشوف ده. وبيجي جاك وبيقتله وبيسحبه للصندوق وبيعد العداد على رقم 6 وبترجع أولجا للحياة مرة تانية. وبس كده، دي كانت نهاية الملخص النهاردة. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لايك على الفيديو عشان يوصلكوا كل الملخصات الجديدة إن شاء الله. أشوفكم في الملخص الجاي ومع السلامة. الفيلم بيبدأ بشاب ضعيف اسمه كيلي وبيكون داخل السوبر ماركت علشان يشتري حاجات، لكن هو خارج بيقابل بنتين، والأولى اسمها دوم والتانية اسمها سارة. وسارة بتعامله بشكل وحش وبتفضل تتنمر عليه على عكس دوم اللي بتعامله كويس، وده لأنه عاملها بشكل كويس أول ما وصلت للمدينة. وبيخرج كيلي من السوبر ماركت وبيقعد